الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما يحب ويرضى، والشكر له على جزيل نعمائه وآلائه لتدوم علينا وتترى، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا وحبيبنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صاحب المقام المحمود والحوض المورود، حجة الله على العالمين، وقائد الغر المحجلين، سيد السادات وصاحب الخصائص والمعجزات والآيات الباهرات، من شرف الله تعالى العالمين به ورحمهم ببعثته وكرمهم بشريعته. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه كما تحب وترضى له وكما يحب ويرضى لنفسه، صلاة وسلاما وبركة نستنزل بها علينا من رضاك ورحمتك وفيضك وإحسانك، ما تجعلنا به قرة عين لحضرته الكريمة مع العافية من كل سوء ومكروه. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أخبرنا العالم الرباني النحرير الصمداني الحبر صاحب العلم والعقل صاحب الفضيلة محبوب فرغ السمستيفوري، حفظكم الله تعالى وأدام فيوضه وأجل علمه. قال: أخبرنا أمير الهند عثمان المنصور فوري، قال: أخبرنا بشير الدين البرني، قال: أخبرنا العلامة أنور شاه الكشميري، وقال: أخبرنا محي الدين الغلاوتي، قال: أخبرنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي، قال: أخبرنا حجة الإسلام قاسم النانوتوي، وهو يروي عن العلامة المحقق والحبر الفهامة المدقق طود العلم وبحره الذاخر ذي الشرف والعلا والمفاخر، عبد الغني بن أبي سعيد العمري ثم المجددي، عن والده العارف بالله وصفاته المجتهد في ابتغاء مرضاته، أبي سعيد بن صفي الدهلوي، عن الأجل الحجة والإمام الأوحد الرحلة عبد العزيز، عن نبيه الإمام الهمام صدر الأئمة الأعلام، حجة الإسلام والمسلمين، ريحانة العلماء الأفاضل المتقنين، جامع خصال الخير أبي عبد العزيز قطب الدين أحمد المدعو بولي الله بن أبي الفيض عبد الرحيم العمري. قال: أخبرنا بجميع ما في الموطأ برواية يحيى بن يحيى المصمودي الأندلسي رحمه الله تعالى رحمة واسعة الشيخ وفد الله المكي المالكي، قراءة مني عليه من أوله إلى آخره بحق سماعه لجميعه على شيخي الحرم المكي حسن بن علي العجيمي وعبد الله بن سالم البصري المكي رحمه الله تعالى. قال: أخبرنا عيسى المغربي سماعا من لفظه في المسجد الحرام بقراءته لجميعه على السلطان بن أحمد المساحي بقراءته لجميعه على أحمد بن خليل هو السبكي بقراءته لجميعه على النجم الغيطي بسماعه لجميعه على الشرف عبد الحق بن محمد السنباطي بسماعه لجميعه على البدر الحسن بن أيوب الحسني النسابة بسماعه لجميعه على عمه أبي محمد الحسن النسابة بسماعه على أبي عبد الله محمد بن جابر الوادياشي عن نبي محمد عبد الله بن محمد بن هارون القرطبي سماعا عن القاضي أبي القاسم أحمد بن يزيد القرطبي سماعا عن محمد بن عبد الرحمن بن عبد الحق الخزرجي القرطبي سماعا عن نبي عبد الله محمد بن فرج مولى بن الطلاع سماعا عن أبي الوليد يونس بن عبد الله بن المغيث الظفار سماعا عن نبي عيسى يحيى بن عبد الله سماعا. قال: أخبرنا عم والدي عبيد الله بن يحيى سماعا
قال أخبرنا والدي يحيى بن يحيى الليثي المصمودي سماعا عن إمام دار الهجرة مالك بن أنس إلا أبوابا ثلاثة من آخر الاعتكاف فعن زياد بن عبد الرحمن عن المالك بن أنس بن رضي رحمه الله تعالى ما جاء في الفأرة تقع في السمن والبدء باللكن قبل الصلاة. باب ما جاء في الفارة تقع في السمن والبدء بالأكل قبل الصلاة.